السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما العادة مرحبا بكم في قناة محمد للرياضيات. المهم بلا ما نطول عليكم غنبداو في التمرين على بركة الله. نعرفوا فيه كيفاش نرسموا منحنيات الدوال اللي منحنيات ديالهم عبارة عن بارابول اي بيربول، وكيفاش نرسموا جدول التغيرات ديال الدوال. لا دوزيام بارتي كيفاش نحددوا المعادلة ديال اف دو اكس تيجي جي دو اكس، كذلك لينيكواسيون اف دو اكس كبر من جوج اكس. يلاه على بركة الله غنشوفوا التمرين. هنا التمرين تيقول on considère les fonctions numériques f et g définies par f de x et g de x. Voilà. On désire respectivement si f et si g les courbes représentatives des fonctions f et g dans un repère orthonormé ou eg. La première question dresse le tableau de variation de chacune des fonctions f et g. يلا على بركة الله نبداو التابلو دي فارياسيون دي فونكسيون. On a, première question, on a f de x est égal x au carré plus 4x plus 3. Là, a est égal à 1, b est égal à 4, c est égal à 3, moins b c'est 12a, هو qui est égal à ناقص 4 على 2 est égal à ناقص 2. Donc, le tableau de variation de f. Voilà. X. D de f et r. D de f est égal à r. Donc, moins l'infini plus l'infini. C'est un extrémum de la fonction f. ناقص b sur 2a اللي هو moins 2. Voilà. هنا f دو x أكبر من صفر تكون دي كرواسونت هنا تكون لي مارج دو موان دو غنحسبوها f دو موان دو غنحسبوها من هنا كي تيغال 4 ناقص 2 في 4 ناقص 8 بلس 3 est égal à 4 ناقص 8 moins 4 plus moins 1. Donc هنا تكون moins 1. Là au tableau de variation de la fonction f. On trouve la deuxième question. Tableau de variation de la fonction g. Le tableau de variation de g. Le g de x est égal à 2x moins 1, il y a x plus 1. D de g, il y a x plus 1 différent de 0. D de g égale r moins 1. Voilà. Delta est égal à juge 1. ناقص 1 est égal جوج موان مع ما ça veut dire plus est égal à 3 supérieur à 0. Donc le tableau de variation de G est x moins l'infini plus l'infini. La fonction n'est pas définie, on est moins 1, c'est-à-dire le bar. Voilà. Delta supérieur à 0. Donc, voilà, comme ça, croissante. Alors, au tableau de variation de la fonction g. On se pose la deuxième question. Deuxième question, déterminer les coordonnées du point d'intersection de la courbe STG avec l'axe des abscisses. La deuxième question B, déterminer les coordonnées du point d'intersection de la courbe STG avec l'axe des abscisses. Voilà. La deuxième question A, écho
données les coordonnées du point d'intersection de F avec l'axe des abscisses. كما تنعرفوا les coordonnées du point d'intersection de la fonction f avec l'axe des abscisses y est égal à f de x est égal à 0. f de x est équivaut au f de x au carré plus 4x plus 3 est égal à 0. Delta est égal à pi carré moins 4 à 16 moins 12 est égal à 4. Ça veut dire x1 est égal à delta اللي هو جوج جذر دلتا ناقص بي جوج ناقص 4 جوج على جوج دوزا على جوج تيقال موان زان إكس دوب تيقال ناقص جوج ناقص 4 على جوج تيقال موان 3. إذن لا كورب ديال السي إف تيقترب دو بوان A1 ناقص 1 0 A2 moins 3 0. Voilà. En deuxième B, les coordonnées du point d'intersection de J, la fonction J avec l'axe des abscisses. I. سهل comme on a déjà vu, y est égal à G de x est égal à 0. G de x équivaut G de x ailleurs 2x moins 1 على x plus 1 est égal à 0 équivaut x est égal à 1 demi. Donc هاد لا كورب هذا تقطع لاكس دي زابسيس فواحد لو بوان اللي هو لابسيس ديالو 1 دومي بيان سور y est égal à 0. Voilà. غندوزو لا troisième question. La troisième question, on chauffe فيه كيفاش نديرو des courbes ديال سي اف et سي جي dans un même repère. On déduit l'ensemble de solutions dans R de l'équation f de x est égal à g de x. Voilà la courbe de la fonction. Troisième question. Voilà la courbe de CF. F de x est égal à x au carré plus 4x plus 3. Donc la courbe de f i parabole de sommet oméga. Voilà le tableau de variation de la fonction f. Sommet de l'eau moins 1, moins 2, moins 1. Le sommet moins 2, moins 1. L'axe de symétrie i. L'axe de symétrie l'équation de l'axe de symétrie de la x est égale à moins 2. La courbe de
هنا la courbe de la fonction f est un parabole de son métomia et l'axe de symétrie x, l'équation de x est égale à moins 2. La courbe de la fonction de g, la fonction g, i tan hyperbole, i hyperbole. Ouais, est un hyperbole de centre oméga. Voilà l'équation de g de x. السنتر ديالو ناقص واحد y جوج. فوالا يداز des asymptotes d'équation هذا عندو جوج asymptotes. l'asymptote الأول l'équation ديالو هي x est égal moins 1 ناقص ديال سي x est égal ناقص واحد y est égal على سي دو. هادو هما ليكواسيون ديال السيمبتوت ديالو ناقص واحد ناقص جوج. لا كورب ستيجي تاني بيربول دو سونتر اوميغا ناقص واحد جوج ديال السيمبتوت. فوالا غنمشيو نرسمو لا كورب دابا. L'axe des abscisses x l'axe des ordonnées y. نمشيو لنفس على ليشيل. يلا هنا واحد جوج ثلاثة هنا واحد جوج ثلاثة واحد جوج ثلاثة نحاول واحد جوج ثلاثة أربعة واحد موان زان موان دو موان تروا فوالا موان كاتر. غنبداو بلا كورب ديال لا فونكسيون اف. لا فونكسيون اف تيجي اكس وكار بليس 4 اكس بليس 3 تابلو دو فارياسيون ديال لا فونكسيون. فوالا ديكرواسون فوالا هادي لا فونكسيون اف تتقطع محور الالاتي بالسوفي دو كالكولي اف دو زيرو في 3. هادي تيدوز من لو بوان زيرو نقطع محور الالاتي في هاد النقطة هادي. السونتر ديال فوالا السوميت ديال لا كورب موان دو موان زان موان دو هاهي موان زان هاهي تقطع ليكس دي زابسيس. فوالا موان فوالا فين تقطع ليكس دي زابسيس دو بوان هاهما ناقص واحد غيدوز من هنا غيقطع لاكس دي زابسيس في موان تروا من هنا. لاكس دو سيميتري ديكواسيون دو اكس تيجال موان دو ها هو لاكس دو سيميتري فوالا اكس تيجال موان دو لاكس دو سيميتري ديال لو بارابول. ليماج دو موان 4 نحسبو الف ديال ناقص 4 الف ديال ناقص 4 كي تيجال فوالا لا فونكسيون ناقص 4 سافو ديال 16 ناقص 4 في 4 16 بليس 3 كي تيجال 3 هي 16 فوالا تيجال 3
المجموع تاع ديالنا. دونك راك بغا يجي بحال هاك اف دو ان، اف دو ان 4 زائد 1.58 غادي يكون الفوق ماشي مشكل. المجموع غادي تكون 8 الفوق. هذا هو البارابول، هذا هو السيدو اف. نرسمو السيدو جي. السيدو جي تكون كرواسون كرواسون، اون با ديفينو الموان زان. نرسمو لي زاسيمتوت يقريت لي على دو، يقريت لي على دو هو هذا. هما لي زاسيمتوت دو لا فونكسيون جي يقريت لي على دو. La notre symptote c'est égal à moins 1. Voilà. Voilà, x est égal à moins 1. هادو les asymptotes ديال l'hyperbole. Avec cette moins 1, y est égal à 2. Voilà. صافي على برك إلا نطراسيو لا كولب ديال لا فونكسيون جي. إذا جي قلنا تتقطع محور الأفاصيل في ان دومي، النقطة اللي عندها الأفصول ان دومي هو هذا. تتقطع محور الارتباط السفلي دو كالكولي جي دو زيرو. جي دو زيرو هي موان زان، دونك غادي ندوز من هنا. من هنا هذا هو السيمتوت. هنا جي دو جوج، نحسبوها ساهلة. جي دو جوج تساوي جوج في جوج 4 ناقص 1 3 على جوج زائد 1 3 كيتيال 1. جي دو جوج هي 1. فوالا غادي ندوز هنا. فوالا دونك كيجي هذا هو السيمتوت، كيجي بحال ما هاك. تقطع من ندومي هنايا. فوالا هذا هو السيمتوت تيمشي في الجنب ديال هذا السيمتوت باش ما تيمشي ويكس لي زان فيني لا كل تيقرب للسيمتوت هذا. فوالا باش ما تيقربوا لي زيكس لان فيني تيجي قريب لهذا السيمتوت ديالو باش ما تيمشيو ليكس لي زان بليس لان فيني في هذا الكوط هذا تيمشي في الجنب ديال يكريكيت ديال هذا هو الاكواب. يجي بحال ما هاك. السونتر ديالو هو هذا اوميغا. ايوا ناقص 1 جوج ناقص 1 جوج. فوالا دونك نحسبو الجي ديال ناقص 4. جي ديال ناقص 4 ناقص 4 في جوج ناقص 8 ناقص 1 على ناقص 4 زائد 1 ناقص 3 كيتيال 3. إذا غيدوز من هاد النقطة هادي. هذا سيتانا السيمتوت ديالو وهذا السونتر ديالو، دونك غيجي بحال ما هاكا. فوالا غيجي بحال ما هاكا. يكون باش ما تيمشيو لي زيكس الموالف فين هنا تيكون قريب للسيمتوت تيقال هادو. هذا هو الكود. فوالا هذا السيدو جي. السيدو جي إلا نشوفو لا كيستيون on déduire l'ensemble de solutions de la fonction f est égal à g. فوالا هذا هو الكود ديال السيدو جي. هذا هو الكود ديال السيدو اف. ها فين دونك les solutions
فونكسيون دو اف دو اكس اتيال جي دو اكس. هنا بيان سور غرافيكمون هي نقطة تلاقي المنحنى ديال سي اف مع سي ديال جي تيتلاقاو في هاد النقطة هادي. لا بروجيكسيون سي لاكس دي زابسي سي لاكس دي زورجوني. النقطة هي فاش تيتلاقاو في النقطة اللي عندها في الأفصول ناقص 4 3. دونك هذا ينطبق مع حتى اللي حسبنا ليماج ديال الموان 4 تنلقاو 3 سواء راه تيتلاقاو في لو بوان. إذا إس هي موان 4. هنا غنشوفو ليكواسيون فين تتكون اف دو اكس كبر من جي دو اكس. هنا كيما شفنا في الدرس اف كبر من جي سوا دير فين تيكون لا كورب ديال اف كبر من جي. ها هو لا كورب دو اف، ها لا كورب ديال جي. دونك هادي اس تيغال موان انفيني حتى لين حتى لهاد النقطة هادي ناقص 4 اونيون اف كبر من جي فين تيكون لا كورب ديال اف كبر من ديال جي. غنجيو عاوتاني لهنا لا كورب نتلاقى من النقطة هادي تنشوفو لا كورب ديال اف كبر من جي اونيون موان زان جوسكا بليس لانفيني. يلا تنتمناو التوفيق للجميع. يمكن لكم توقفوا الفيديو تفهموا الدرس. هذا هو في انتظار حلقة التمارين المقبلة ان شاء الله اللي غادي نديرو على التركيب ديال الدوال.